سلام. اليوم غادي نهضروا على فوزي القجع اللي داير هاد الايامات واحد الضجه اعلاميه كبيره في مواقع التواصل الاجتماعي بعد الهجوم اللي هجم عليه جمهور رجاء البيضاوي، وهذا الهاشتاغ طالع ترند فوزي فاسد. فما قصة هذا الهجوم اللي هاجمين على فوزي القجع؟ شنو هاد الضجة الإعلامية؟ شو السبب ديال هادشي كامل؟ هادشي كامل غادي نشوفوه في هذا الفيديو ديال هذا النهار. ولكن قبل ما نبداو عفاكم ما تنساوش ديروا لي ابوني وجيمو كومونتير. هادشي بيان سور اللي عجبكم الفيديو ديالي وعجبكم محتوى القناه ديالي فيلا نبداو. لان داكشي اللي كان خصو يتقلقلنا، واللي بغى يفهم شي حاجه اخرى يفهمها. صورة للذكرى، لحظة تاريخية بانتخاب رئيس جديد للجامعة الملكية المغربية لكرة القدم. لان اليوم كره القدم الوطنيه كسبت الرهان نتاع البناء المؤسسي. فقبل ما نبدا وللعلم انا ما مع فوزي القجع ولا ضده، انا كنقول غير الحقائق اللي شفتها وغادي نحلوها مع بعضياتنا ونشوفوا شكون اللي فيه المشكل، واش فوزي القجع ولا جمهور الرجاء البيضاوي. قبل ما نبداو نتعرفوا شي شويش على فوزي القجع. ففوزي القجع تولد نهار 1970 في بركان، عنده 3 ديال الخوت من عائله محافظه. الام ديالو كتشتغل ربة بيت والاب ديالو كيشتغل في مجال التدريس. فاشتغل بالمفتشيه العامه للماليه واحد 3 سنين، خدام منصب مدير ميزانية الدولة. وفي 2009 انتخب فوزي القجع رئيس لنادي النهضة البركانية، وفي 2013 انتخب رئيس الجمعية الملكية المغربية لكرة القدم. وغادي ندخلوا للموضوع. فقبل واحد الاسابيع قليله، شي 2 اسابيع ولا 3، كان مباراة ما بين الرجاء البيضاوي واولمبيك اسافي. هاد المباراة ناضوا الجمهور ديال الرجاء الرياضي قاموا بواحد الحملة ضد القجع، وهاد الحمله هادي كيطلبوا فيها بواحد الامور، بعض الامور، وهاد الامور كتختصر بجوج ديال النقاط. فهاد 2 نقاط هما التحكيم والبرمجه. البرمجه يعني برمجه مباريات الرجاء. كيقول ان هاد الحمله هادي يعني تزادت فيها بزاف وكبرات، وكاين اللي كيقول ان هاد الحمله هادي خاصها تكون حيتاش جمهور فريق الرجاء يعني ماشي هاد الحمله هادي داروها حديث اللحظه، ولكن على حساب تراكمات كبيره كانت قبل هاد الوقيته هادي، فانفجروا وبغاو يطالبوا بديك الشيء اللي بغاو. ولكن الانديه الاخرين وحتى الناس العاديين كيشهدوا بديكشي اللي دار فوزي القجع وديكشي اللي عطى الجامعه الملكيه لكره القدم، يعني به طورت كره القدم المغربيه وزادت القدام. على حسب ديكشي اللي قريت في مواقع التواصل الاجتماعي وديكشي اللي شفت وسمعت في منابر صحفيه، فكيقولوا ان هذا الهجوم هذا يعني بسبب حسابات جزائريه مزيفه. فعلى حسب الرأي ديالهم كيقولوا ان الجزائر بغات تنتقم من القجع، فنشأت بزاف الحسابات المزيفه اللي كتنشر كل نهار ضد ديالو. ريري علاش الجزائر باغات تنتقم من القجع؟ هنا غادي نقول لكم تم طرد محمد رواروة من الاتحاد الافريقي لكرة القدم. فكيقولوا ان الجزائر ما عجبهاش الحال وبغات تشنهد الحمله هذه ضد القجع، فلقات هذه الوقيته مناسبه حيتاش حتى جمهور الرجاء طالب القجع بداكشي اللي كان باغي، يعني وزات ضخمات هذا الهجوم هذا. كما كتعرفوا ان تويتر يمكن لك تلاعب بشكل سهل باي حمله من خلال مئات الحسابات اللي كيقوموا بالانشاء ديالها جديد. يقولوا ان نفس الرسائل كتنشر كل نهار، ونفس الصور ونفس التغريدات كتنشر كل نهار. طلع الهاشتاغ ديال القجع هو الترند. هنا غادي يخرج وليد الركراكي بالرأي ديالو. فللعلم وليد الركراكي هو المدرب المغربي اللي حقق المستحيل في قطر. المنتخب ديالنا القطر وصلوا حتى النصف النهائي. ديجا وليد الركراكي كان كيلعب في المنتخب المغربي ديالنا. فدابا غادي نسمعوا شنو قال على فوزي القجع. Par rapport au président de la fédération, Fawzi El Qja, premièrement, déjà, je voudrais le remercier parce que voilà, moi, ça fait pratiquement 6 mois que je suis avec lui. Au Kanchouf, le travail qu'il fait au quotidien, la passion
اللي كيحتي على الكرة المغربية. أغلبية الآراء الجمهور الرياضي كيقول أن كاين ظلم تحكيمي في بعض الفرق على البطولة الوطنية وخاصو يتعالج وخاصو يكون تحقيق، حيتاش التذاكر المونديال مازال معطلة حتى لهاد الساعة ومازال ما خرجاش، وهادوك اللي كيخليو يتسائلوا كيشعلوا هاد الحملة بزاف أن المسؤول الجامعة خاصو يتدخل ويحل هاد المشاكل، حيتاش هما اللي مشعلين هاد الأزمة إلا بغى النيت يرجع الثقة ديال جمهور كرة القدم فوزي القجع. فقالك بطبيعة الحال ما غاديش ينساو الانجازات ديالو، ولكن كاينين شي مشاكل واضحين وضوح الشمس خاص يتحلوا وهما اللي مشعلين هاد الحملة هادي. هذه بعض الآراء اللي شفت أنا في مواقع التواصل الاجتماعي وبعض الجماهير ديال الرجاء البيضاوي والرأي ديال الركراكي. المهم كانت هذه الحلقه ديال هذا النهار، نتمنى تكون عجباتكم ونتمنى هذه الحمله هذه ما تبقاش حيتاش كتشوه هي الصوره ديال الجامعه الملكيه لكره القدم. السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. ما تنسانوش بالدعم ديالكم، هذا الشيء كيزيدني نتحفز ونزيد لقدام. السلام عليكم، باي باي. Juste qu'on va rincer à la litra ces derniers temps par rapport au président de la fédération, Fawzi El Qja. Premièrement, déjà, je voudrais le remercier parce que voilà, moi, ça fait pratiquement 6 mois qu'il est au Kanchouf. Le travail qu'il fait au quotidien, la passion qu'il a à la Kora Maghrebia. Et l'itra had liyamat ma ajibnish parce que mli katqiso le président de la fédération fhali katqiso le muntakhab ou fhali katqiso le football marocain, parce que sans parler de critique, la critique ay wahed yqbla, et je pense que le président il est très bien placé pour accepter la critique. Et quand il y a de la critique, ça va. Quand il y a des insultes, quand il y a une cabale médiatique fhali daret had lyumayn ala wahed rajel li, qu'on le veuille ou pas, leader pour le football marocain. Et vous avez le parfait exemple devant vous, un joueur qui a joué pour l'équipe nationale, qui a été adjoint et qui a vu l'évolution du championnat, les infrastructures, le Moussawa Diaba Diel Muntakhab, les participations aux Coupes du Monde, que ce soit masculine, féminine, les clubs marocains maintenant aujourd'hui qui règnent sur l'Afrique, les Champions League gagnés par le Wydad, les Coupes de la CAF par Berken ou bien le Raja, les Supercoupes, les Champions League féminines. Le football avance bien. Et je pense que c'est dommage parce que Hadart Al-Nia, la Coupe du Monde, au Bentley Maramara, on oublie encore que la force d'Yelna y a dit l'engouement. Alors critiquer, je pense que c'est bien. Par contre, être honnête, c'est encore mieux. Je ne pense pas que les gens qui ont bâti cette cabale médiatique, ce soient les vrais supporters du football. Je pense que ces gens-là se trompent de cible et ce n'est pas le bon moment, parce qu'aujourd'hui, voilà, le football marocain est arrivé à un moment qui est charnière pour qu'on avance ensemble. Donc voilà, on est solidaires, que ce soit moi, le staff, ou Ayi Wahed Fil Kora del Maghreb avec le président, ou Mansoch moi, je suis arrivé il y a 10 ans, on jouait sur des terrains synthétiques Fil Maghreb. La Botola, le VAR, je pense que c'est le seul pays peut-être en Afrique qui a le VAR. On avance à une vitesse qui est extraordinaire. La critique, ça fait avancer, mais il faut savoir que voilà, moi aujourd'hui, en tout cas, je suis solidaire de tout cœur avec lui. Ou ana shahid, katarfoni. Nali trashi haja, je le dirais, mais aujourd'hui, le Maroc avance bien, ou ça m'a vraiment pas plu. Et c'est pas bon même pour l'équipe nationale ou pour nous. Donc voilà, mais je pense qu'on est tous solidaires aujourd'hui avec le président et c'est bien, mais je me devais de dire un mot à mon nom et au nom de tout le staff pour dire qu'on est avec le président et qu'il fait du très bon